Bismillahirrahmanirrahim. Page number 37. Exercise sign of duplication. Tashdid. Ya za zabar yaz. Za kaf zabar zak. Yazzak. Kaf khada zabar ka. Yazzakka. Waqf. Yazzakka. Ya zal zabar yaz. Zal kaf zabar zak. यज़्ज़क काफ ज़बर का यज़्ज़क्का रॉ पेश रू यज़्ज़क्करु वक्फ यज़्ज़क्कर हमज़ा लाम ज़बर अल मीम दाल पेश मुद अल मुद दाल सा ज़बर दस अल मुद्दस सा ज़ेर फी अल मुद्दस्फी रॉ पेश रू المدثر وقف المدثر همزة لام زبر ال ميم زا پیش مز المز زا ميم زبر زم المزم ميم زئر مي المزمي لام پیش لو المزمل وقف المزمل عين لام زير عل لام يا زير لي علي يا زير يي علي نون زبرنا عليين وقف عليين عين لام زير عل لام يا زير لي علي يا واو پیش يو عليو نون زبرنا عليون وقف عليون همزة نون زير إن نون لام زبرنا إن لام زبر لا إن لا ذال يا زير ذي إن الذي نون زبرنا إن الذين وقف إن الذين همزة لام زير إل لام لام زبر لل إلا لام زبر لا إلا لا ذال يا زير ذي إلا الذي نون زبرنا إلا الذين وقف إلا الذين ميم نون زير من شين را زبر شر من شر را نون زير من شر نون فا زبر نف من شر النف فا کھڑا زبر فا من شر النفا ثا کھڑا زبر ثا من شر النفاثا تا زير تي من شر النفاثات من شر النفاثات فا عين زبر فع عين ألف زبر ع فع لام لام دو پیش لل فعال لام زير لي فعال لي ميم ألف زبر ما فعال لما يا پیش يو فعال لما يو را يا زيري فعال لما يري دال پیش دو فعال لما يريد وقف فعال لما يريد direct without hijja sign of duplication tashdid يزكى وقف يزكى يذكر وقف يذكر المدثر وقف المدثر المزمل وقف المزمل عليين وقف عليين عليون وقف عليون إن الذين وقف
إن الذين إلا الذين إلا الذين من شر النفاثات من شر النفاثات فعال لما يريد فعال لما يريد صدق الله العظيم.